احنا من الاخير نريد تغيير النظام بصورة جذرية. هذا النظام كله فاسد من راس الهرم للجوا. الشعب يريد اسقاط النظام. هنودي هنودي خيرك على هنودي وهند ولا نرجع ولا نرجع. اخيك هنودي حباب ولك حباب هنودي هنودي. مهند النقي، مهند الحر، مهند صوت الحر، مهند ما انتمى لأي جهة. مهند كان يريد حقه وحق زملائه، حق الشباب. مهند ما مات، مهند راح يطلعوا ألف مهند. مهند إن شاء الله صوته ما يروح، دمه ما يروح، صوت الحق ما يروح، ما يكون الباطل صوت الحق أعلى من عنده إن شاء الله. دم الشهيد بركبتك يا مقتدى، دم الشهيد بركبتك يا مقتدى. ما عافونا، مهند بطل، مهند وليدي، تربيتي ونعم التربية. أنا مو بس أكمل مسيرته، أنا كنت وياهم إن شاء الله على مسيرته ودمه وشهادته زادتنا عزيمة. دم الشهيد بركبتك يا مقتدى. فدوى قندرتك تسوى روسهم، أنت فخر، أنت بطل، أنت شلت راس أهل النجف يا يمه، احنا فخورين بك يا بطل، أنت فخر، أنت فخر إلنا والله يا يمه، أنت بطل، أنت بطل. أنا شايلة راسي بمهند، مهند بس ولد واحد عندي. مهند بطل، ربيت راح ننتصر الدم مهند يمه. ربيت وما راح تعبي، ربيت وما راح تعبي بيك مهند يمه حبيبي. علمتك دوم شايل راسك، علمتك دوم شايل راسك، رحت وانت شايل راسك يمه، الرصاصة بصدرك مو مبارك يمه، ما استشهدت مهزوم، ما استشهدت مهزوم يمه، الرصاصة بصدرك جدتي، بقلبك حبيبي، اساها بيهم ان شاء الله.